سلام سلام البنات، شراكم تكونوا ملاح. بعد الصلاة والسلام على رسول الله. وصفتنا اليوم mojito fraise و mojito بالقارص، يجيو باردين يبردوا على القلب في الفطور يا البنات، يهبلوا يهبلوا. اروع les mojitos رايحين تجربوهم، مقادير مضبوطة، اي وحده تجربهم ما تنساش تمدلنا رايها في les commentaires وتدعينا. ونبداو بالمقادير وطريقه التحضير البنات، كلش سما ناجح ومقادير مضبوطة عفوا، وكلكم متهنين. لهنا رايحين المقادير الأولى وسر نجاح المخيطو. عندنا كاس تاع سكر، وبالنسبة لل fraise رايحة نحي زوج صباع تاع السكر خاطرش ال fraise شوي حلو. كيما شفتوا البنات حطيت الكاس من مخيطو تاع القارص كاس، وتاع ال fraise نقص له زوج صباع، هذا مكان سكر في غميقه. درت كيلة تاع نعناع يكون مغسول، وكيلة تاع نعناع يكون مغسول، مغرفة كبيرة تاع مبشور الليمون، ومغرفة كبيرة تاع مبشور الليمون. انا دوك مديت لكم تاع mojito fraise و mojito قارص، وانتم لكم الاختيار البنات وين هي اديروا، ولكم الاختيار. انا مديت لكم زوج وانتم لكم الاختيار وين هي حابين تجربوا. كما شفتوا البنات راح نخلط مبشور الليمون والنعناع والسكر مليح حتى يجانسوا هذم المقادير. نبداو بالمخيطو تاع ال fraise البنات. بعد ما درنا هذيك الخلطة تاع السكر والنعناع ومبشور الليمون، نحتاجو كيله تاع قارص وزوج كيلات تاع fraise اللي يكونوا نضاف ومقطعين. البنات انا القارص تاعي نخدمه قبل رمضان، سما عليها جبت زوج حجرات هذم يديروا لي كاس تاع قارص، وانتم ديروا كاس تاع قارص مع خليط تاع السكر والنعناع. البنات السكر والنعناع كي تحبوا تصفيو الخليط تاعكم، هذاك النعناع ومبشور ليمون رايحين يقعدوا فيه هذاك السكر، سما المذاق رايح يقعد داخل المخيطو تاعكم كيما تصفيوه. ولا هنا ضربته بال blender، وشوفوا البنات كيف خرج لي في الخليط تاعي في الاخير يجي روعه البنات، ما تندموش عليه. وانا ما حبيت نزيد له حتى arôme، اللي حب يزيد له l'arôme يزيد له، لكم الاختيار، سواء fraise سواء كاين spécial l'arôme mojito عفوا تحبوا تضيفوهم هكذا البنات. بالنسبة للقارص نحتاجو كيلة تاع قارص وهذاك الخليط تاع السكر والنعناع ومبشور ليمون وليطرة الماء برك البنات، تحتاجوا فيهم في زوج لتر تاع الماء، تحطوهم في ال blender تاعكم يتخلطوا مليح وتقدموهم يكونوا باردين مليح باش يجيو ملاح. وبصحتكم البنات، وتشربوهم ان شاء الله بالصحة والهنا في فطوركم، ولا حتى تقدموهم لضيافكم في سهراتكم الرمضانية، يجيو يهبلوا. وننصحكم بزاف تجربوهم هذا من اليامات البنات، ما تراطيوش عليكم البنه اللي كاينه في ال mojito fraise وفي المخيطو يا البنات، روعه روعه روعه. واش نزيد نحكي لكم اكثر من هذا الشيء البنات. البنات ومقادير مضبوطة، كونكم متهنيين، سما ما تجي ناقصه حماضه، ما تجي فيها الماء بزاف، ما تجي حلوة، ما تجي مايهه، سما مقادير مضبوطة، كونكم متهنيين روعه وخلاص يا البنات. البنات اللي هنا تحبوا تصفيو المخيط تاعكم من هنا هذاك تصفيوه، لكم الاختيار. وهذا هو المخيط تاعنا في الاخير. نتمنى ان شاء الله يكون نال اعجابكم البنات، ما تنسوناش بالدعم في القناة، الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس بيصلكم كل جديد على قناتي. واللي اول مرة تشوف الفيديو تاعي مرحبا بك حبيبتي، نورتي القناة. ولا عجبتك القناة ما تنسينيش ب abonner وفعلي زر الجرس هكذا باش يوصلك كل جديد فيديوهاتي. وما بقى لي غير نقول لكم بسلامه وصحة فطوركم.